طبيب ضميره حي بينصح بجل روفوناك في علاج والتخلص من إصابات العضلات والمفاصل زي الالتواءات والإجهاد والخدمات وآلام الظهر. طبيب كمان بينصح في لو انت بتعاني من مشاكل في الظهر، فهو بيخفف من آلام الظهر بشكل سريع وفوري، وكمان التهاب الأوتار واللي بيحدث نتيجة الألعاب الرياضية القاسية ممكن شوية يؤثر على الوتر. فهو الجل ده من الحاجات المفيدة جدا جدا في علاج الأوتار والتخلص من إصابات العضلات، بيحسسك بالشعور براحة بمجرد ما بتستعمليه. نتيجته فورية، بيديكي إحساس زي ببرودة كده أو بانتعاش بمجرد ما بتستعمليه، خصوصا لو بتحط بكمية صغيرة ويتحط فقط على الأماكن اللي فيها إصابة. يعني أنا أعرف ناس بتحطه من كتر ما هي بتحبه قوي، ومن كتر ما هي المنتج بيريحهم وبيقلل شوية من الالتهابات أو من الآلام، خلاص بيستحلوا الموضوع، بيحطوه على مساحات واسعة من الجلد، ودي أول غلط بيقعوا فيه. النهاردة جاية أقولك على بعض الأخطاء اللي ما ينفعش تقعي فيها. أقولك على طريقة استخدام جل روفيناك، سعره، مميزاته، كل حاجة عنه. فحطي لايك على اللايك، شير للفيديو عشان غيرك كمان يستفاد، واشتركي في قناتي وفعلي علامة الجرس الصغيرة اللي بتبقى موجودة بجانبه عشان يوصلك دايما كل جديد الفيديوهات. واكتبيلي اقتراحاتك وآرائك لفيديوهات جديدة حابين تشوفوها الفترة الجاية. السلام عليكم مرة أخرى من جديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد وتنفك بها الكرب يا رب العالمين. يعني الكريم ده من الكريمات اللي بينصح بيها أطباء كتير، كمان عليه إقبال تاريخي جدا في كل الصيدليات، مش بس في مصر، في الوطن العربي كله مشهور عنه إن هو علاج مهم جدا في تخفيف الآلام، سواء آلام الظهر أو آلام اللي بتصيب الأوتار، الآلام اللي بتبقى ناتجة عن الإصابات الرياضية والكسور. بيعالج وبيقلل شوية من الالتهابات اللي بتصيب المفاصل والعظام، زي اللي بتصيب الركب، الأكواع، المفاصل الإيدين، مفاصل القدمين. سريع المفعول ونتيجته بتبان من أول مرة، بيديكي إحساس بالبرودة والانتعاش. طريقة الاستخدام كمان سهلة جدا وبسيطة. كل عليكي هو انك هتحطي جل روفيناك مرتين في اليوم، يفضل في الصباح مرة أخرى في المساء على المنطقة المؤلمة فقط أو المنطقة المصابة فقط. زي ما قلت في البداية، بلاش نحط كمية كبيرة من الجل، بلاش نحط كمان على أماكن واسعة من الجلد، لأن ده غلط جدا جدا. لو في جروح أو خدوش أو جلد غير سليم، ما ينحطش أبدا الكريم على الأماكن اللي فيها جروح أو جلد مفتوح، وما نستخدموش أكتر من أسبوعين دون استشارة الطبيب، لأن طبعا الجرعات بتختلف من شخص لآخر على حسب طبيعة كل مشكلة وعلى حسب طبيعة كل جسم. ونصيحتي ليكي ان انت دايما تعملي زي وقت ثابت عشان تستخدميه فيه، عشان كمان من الحاجات دي هتحافظك ان انت تتعالجي بشكل اسرع، وكمان في نفس الوقت مش هتنسي ان انت تحطي الجرعة وتاخديها في الوقت المظبوط. فحاولي ان انت تعملي زي منبه كده على الموبايل او على ساعة، او تخلي حد من افراد عيلتك ان هم دايما يفكروكي ان انت تاخديه في اوقات ثابتة، عشان ده هيفيدك اكتر ان انت ما تنسيش الجرعة بتاعتك. في نصائح مهمة جدا بنصحها لك عشان تخففي من الألم. اول حاجة ان انت لما تحطي الكريم مهم اوي ان انت تدلكي، مش يكون دعك، لا انا بقول ندلك زي ما بالظبط بنعمل مساج، بيكون بشكل لطيف على الاماكن المصابة بالألم. نعمل زي كده استرخاء، ده بيساعدك برضو بالتخلص شوية من الألم أو تقليل الإحساس بالألم. في بعض الطرق العلاج الطبيعي اللي ممكن ينصحك بيها الطبيب، دي برضو من الحاجات اللي بتساعد في تقليل شوية من الآلام بشكل موضعي. في كمان استخدامك للجل ده من الحاجات المفيدة. لو كنتي حامل او مرضعة او بتفكري ان انتي او بتخططي للحمل لانجاب طفل، حاولي ان انتي تسألي طبيب او صيدلي للحصول على
قبل استخدام الدواء، وغير مفضل خاصة خلال الأشهر الثلاثة الأولى من الحمل. ما ينفعش نستخدمه كمان لو في حالة حساسية من أحد مكونات الموجودة في المنتج، فيفضل ان احنا نعمل زي تيست او اختبار حساسية قبل استعماله عشان ما يحصلش اي رد فعل تحسسي زي ظهور احمرار، تحكة، تورم في الجلد. منصحش ابدا بوضع الجل على الجلد اللي فيه طفح جلدي او اكزيما او جروح مفتوحة. هنوقف العلاج لو ظهر اي طفح جلدي بعد تطبيق المنتج، ونتجنب وضعه على مناطق واسعة من الجلد والفترة طويلة إلا تحت استشارة الطبيب. اخبري الطبيب عن كل الأدوية والكريمات اللي انت بتستخدميها والمسكنات الأخرى. الناس اللي بتستخدم اسبرين وبتستخدم ادويه او كريمات، مهم قوي ان انت تتكلمي مع الطبيب الخاص بيكي لو بتعاني من امراض او بتاخدي ادويه او حتى فيتامينات او مكملات عشبيه. لو استخدمتيه بالطريقة اللي وضحها لك الطبيب واستمرتي عليه للفترة الزمنية ومع ذلك ما لقيتيش اي تحسن، ففي الحالة دي لازم تلقائي لطبيب عشان تعرفي نوع المشكلة اللي عندك. في بعض انواع الامراض بتكون بسبب بتكون مشكلة، مش بيكون مجرد التهاب، ده بيكون مشكلة في العظم زي مشاكل الروماتويد، الامراض المزمنة اللي بتصيب العظم وبتصيب او خشونة الجلد، خشونة اسفل الركب والاكواع اللي لو اتثابت بدون اي علاجات ممكن تسبب تآكل المفاصل. فعشان كده مهم قوي في الحالة دي ان انت تلجئي لطبيب متخصص، وقد ممكن يطلب منك بعض التحاليل، يطلب منك بعض الاشعاعات عشان يعرف نوع المشكلة اللي عندك، وبالتالي يبدأ في العلاج عن طريق الأدوية سواء كبسولات برشام أو حتى عن طريق علاج طبيعي، أو يلجأ لبعض الكريمات أو الجل أو الحاجة اللي تناسبك. فمهم قوي ان انت تعرفي نوع المشكلة المرضية، وبلاش ان انت يعني تكسلي او تهملي الموضوع، لانه للأسف الشديد المشاكل اللي بتصيب العظام ممكن تتفاقم ويحدث عنها مشاكل كتيرة جدا. ومش بس العظام، هي مشاكل الجسم كلها لو تكاسلتي او تهاونتي بيها الموضوع بيكبر وبيكون اكثر ألما، وخطوة ان انت تتشافي منه بيكون الموضوع صعب. فبس اتمنى ليكم الصحة والسلامة والسعادة من كل قلبي. يا رب دايما اكون بفضلكم واقدم لكم معلومات دايما تكون بتفيدكم. بحاول اتعب جدا في المحتوى عشان اوصل لكم اكبر عدد من المعلومات، فحاولوا كمان ان انتوا تفيدوني. مفيش حاجة خالص ان انت هتعملي شير، تشاركي الفيديو مع غيرك عشان غيرك كمان يستفاد، تنشري الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي المختلفة، على صفحتك الخاصة على الفيسبوك. كل الحاجات دي بتساعد ان المحتوى يوصل لغيره والكل يستفاد ان شاء الله. احلى وبنات واحلى جمهور ونساء في العالم، اتمنى لكم الصحة والخير والسلامة. اشوفكم في حلقة جديدة. اما الفيديوهات السابقة اتفرجوا عليها لانها موجودة دلوقتي وهتفيدكم جدا.